أصبحنا وأصبح الملك لله، لا حول ولا قوة إلا بالله. صباح الخير، صباح النور. وش راكم البنات؟ وش حوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في الفيديو جديد، إن شاء الله تكونوا كامل لاباس. كما راكم تشوفوا اليوم صبحت الدنيا شميسة، حبيت نصور معاكم فيديو من الصباح. كما تعرفوا البنات نضت صليت الفجر وقلت ندي لكم لقطات من تشوفوا الجو ربيعي البنات، كيف الفروخه راهي تزفر هنا. حبيت نشاركوا معاكم اللقطة هذه البنات. كنت نضت على الصباح، كملت الخدمة تاعي البنات، غسلت الماعن، سيقت، نشفت، يعني خليت الدنيا تشعل البنات كما راكم تشوفوا فيها. حليت الطاقة بعد ما كملت السياق وهويت الدنيا، رجعت يعني نشفت هنا، زدت رجعت للهول، زدت سيقتو، هزيت الماعن، هزيت الفراش البنات، العفو، هزيت الفراش، هزيت الزربيه هنا في الهول يعني، وسيقتها تسييقه تهبل. زدت رجعت للشمبره كما راكم تشوفوا، ما خليتش حتى حاجة هنا، كاين نحله في الدار، ساعة منا ساعة منا. وبعد ما كملت وكملت الخدمة تاعي، زدت طلعت قلت نروح نطلع النباتات شوية ونصور لكم النباتات اللي راهم فزدوا لي خلاه البنات. راح نخرج نجيب لهم التراب ونزيد ليهم في les pots البنات، كما راكم تشوفوا كي صبت النواو نقص ليهم التراب، بداو يذبلوا لي وانا نموت على النباتات. شوف هذه البنات النبتة كيفاه راهي دارت يعني الزريعه راحت كبرت. وهنا زدت شفت النباتات هذوما البنات، يعني نقص عليهم التراب على هذيك، يعني تشوفوا فيهم تفرقوا خلاه. هنا هذه النبتة راهي دير الورد. بعد ما درت شوية في la terrasse رجعت للغداء تاع وليداتي اللي راح ندير شوية سلطة، راح ندير شوية بما انه السخانه بدا لنا وقت نديروا يعني غير حاجة خفيفة وخلاص. هنا قلت لك كما قلت لكم ورقت شوية سلطة، حطيتها في الماء خليتها تترنخ، ومن بعد رجعت للبطاطا، نقيت البطاطا. راح ندير معاكم شوية بطاطا مقلية البنات وشوية حوت مقلي، كنت وجدته وحطيته على جهة. وهنا رجعت للبطاطا، حكمت نقيتها البنات، حطيتها يعني نخدم بالنظام. تحبوا البنات تخدموا في الدار اخدموا بالنظام باش الخدمة تاعكم يعني ما تظلوش تعافروا ونظلوا نهار كامل واقفين وتخدموا وتفزدوا، يعني تذروا الدنيا. انا جبت sachet هنا البنات نلم فيها حاشاكم ال poubelle هذيك كامل تاع السلطة تاع البطاطا تاع كلشي، ومن بعد نهز هذيك ال sachet من فوق ال potager، نخلي ال potager تاعي نظيف يشعل. ديت كل حاجة في بلاصتها البنات، نحب كل حاجة ترجع لبلاصتها باش هكا ما نكثرش على روحي التعب ونظل نهار كامل وانا واقفة في الكوزينة. كما تعرفوا الكوزينة كي ندخلوا لها راهي غوله، غير نبداو نخدموا يعني تتذر الدنيا كلها. لميت كلش هنا في ال sachet. وهنا بعد ما غسلت البطاطا تاعي جيت مبرجها هنا، درتها نحطها في ال corbeille هذه خاصة يعني خاصة نقص فيها هيك البطاطا، نسقطر فيها راهي كاملة مثقوبة، نحطها حتى تسقطر مليح. نروح نملحها البنات، ونكون وجدت الزيت حطيته على جهة. راكم تعرفوا ساعة هنا ساعة لهي، كل مرة رانا في حاجة نخدمو. وراح نشارك معاكم في الأخير البنات، تشوفوا معايا وين رحت. هنا حطيت المقلة، حطيت شوي زيت فيها، ونبدأ نحط البطاطا تاعي. بعد بالطبع ما كنت ملحتها. والهيه البنات في الجهة اللي من هيه كنت حطيت شوية روز، قلت ندير شوية سلطة روز مع السلطة خضراء، يعني غير بالشي اللي كان في الدار وخلاص. الايامات من فضل رمضان البنات وحنا غير قاعدين liquide وفريت، ما لقينا ما نطيبوا. الحاجة اللي نجيو نطيبوها يعني خاصة اللي تعود عندها ولاد شراطين ولا تعود ما عندهاش العيلة كبيرة ثاني تكرهي ما تلقى ما تطيب. هنا شوفوا البنات كانت عندي هذه كمية تاع الحوت من قبل، يعني congelée، جبتها على الصباح كي قلت ندير مقلي، وليت جبتها على الصباح حطيتها. انا واش ندير البنات كي يجيب لي الراجل الزوج تاعي يعني quantité هيك تاع حوت ما نديرهاش الكل، خاصة انا ما عنديش العيلة وما ياكلوها ليش، ناكلها غير انا والزوج تاعي. واش ندير؟ نقسم نفوحها، نغسلها كاملة بالطبع، ومن بعد نفوحها، نغسلها مليح ونفوحها، ندير لها عصره تاع قارص ونديرها في porte-manger ونخليها، يعني ما نكثرش عليها، يعني نخليها ب15 يوم 20 يوم، لا، يعني مده 3 ايام 4، ومن بعد نزيد نجبد نقلاه. هنا كنت بعد ما طاب لي الروز درت تاع بسمتيجي على حبه البنات، زدت درت شوية مايونيز، شوية ملح، شوية. شوية خل، ومن بعد درت المايونيز كنت خدمته وحدي ودرته هنا كما راكم تشوفوا. كنت قليت البطاطا، قليت الروز، ومن بعد قليت العفو قليت البطاطا، قليت الحوت، وجبت الروز تاعي درته كيما هيك بالطريقة هذه باش نزينهم البنات. وجبت الورق تاع السلطة اللي كنت غسلت السلطة، يعني سقطرتها انا نغسل يعني quantité تاع صباح وعشوه السلطة، يعني تاع الغداء وتاع العشاء، نحطها كيما هكا في الصحن والتزيان نزين بالشي اللي كان. هنا كنت هزيت سخفت على البطاطا، هزيت برج كليته البنات، ورجعت نكمل الخدمة تاعي. هنا زينتها بكعبات تاع زيتون كما راكم تشوفوا. والفيديو ان شاء الله يكون مليح، يكون نال احسانكم البنات. ما تنسوش تخلوا لي j'aime للفيديو، دائما نفكركم ما تنسوش اللي مازلت مشتركتش في القناة تشترك، ونقول لك اشتركي حبيبتي وفعل الجرس باش يلحقك كل ما هو جديد. هنا كنت حطيت الغداء لولاتي، وهذا هو كان غدايا الحمد لله، ربي يدومها وحفظها من الزوال. هنا كما ربي ما انه الجو مشمس، كنت ديت وليداتي وكنت رحت درت جولة البنات. قلقت قلت لولدي خرجني ندور شوية، كنت رحت انا وياه يعني للحدود التونسية، وحبيت نديكم في جولة معايا ان شاء الله تعجبكم الجولة هذه البنات. شوفوا الدنيا كيفاه خضراء. ولدي كي نوصل البلاصة هيك يقول لي يا ماما نحبس تصوري، ومن بعد نفوت نزيد نكمل البنات شوية، نزيد وين نوصل بلاصة خضراء مليحة وتعجبني نحب نصورها معاكم. شوفوا هاك المنظر الرائع، نخليكم مع المناظر هذه ان شاء الله تعجبكم البنات. شوفوا يعني راح نديكم يعني تحوسوا معايا شوية في المناطق هذه اللي ترد الروح، يعني راحة واحد الراحة النفسية. واش راح نقول لكم، كنت نحيت على بالي. شوفوا البنات خرجت من الوحدة روحنا على 6، يعني ما البلايص كلها داني ليهم ولدي، ربي يحفظه ان شاء الله، ربي يخليه لي، ربي يستر ان شاء الله. كنت نحيت على بالي، دخلت هنا كنت دخلت يعني البلاصة، ومن بعد زدنا يعني نشوف يوصل هنا، زيد يقول لي ماما نزيد نروحوا، نزيد نقولوا ربي يسهل، زيد يديني يعني حتى خرجنا على الحدود تاع الجزائر، الحدود تاع تونس، يعني وصلنا للحدود تاع تونس ورجعنا. كانت هذه هي الجولة تاعي البنات، راح نخليكم شوية ونرجع لكم. حبيت نشارك معاكم الجولة اللي درتها أنا ولادي في الحدود تاع تونس، وحبيت نشارك معاكم الأجواء يعني تاع الربيع هذه، وإن شاء الله تنال إحسانكم. وهنا شوفوا البنات، نخليكم مع اللقطات هذه، وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. ما تنسونيش من j'aime، ما تنسوش تفعلوا الجرس، اللي مازالت ما اشتركتش تشترك وتفعل الجرس باش يلحقها جديد تاعي. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، في امان الله، سلام.